ونلقى روحي نفك ونتعارك انا وخويا، عملنا الفضح. عسلامة ومرحبا بكم في سفرة وحكايات. ما هو كل عام مشيت انا وخويا للبرازيل، ملا ريو دو جانيرو وملا كوباكابانا وملا بحورات عليك يا البرازيل. لحظة، وقتها انا مازلت عازب. هاو من تو باش نبداو واضحين من الاول. هيا متكي انا وخويا على الشط زعما نتبرانزيو. واحنا زوز زرق من عند ربي. وليد وبنيه ولاد بلاد يكوروا بجنبنا. جات علي الكره المرة الاولى قلنا ما يسالش، المرة الثانية قلنا برا عادي يصير، المرة الثالثة لا عادك هاو يزي مستقصده هذه. ظهر فيها تحب تبزنسني، غير انا ما نفهمش في التبزنيس تاع البرازيليات. غزرت لخويا وقلت له اي نلعبوا لهم ونوروا ضربوا بلادنا ونوريهم الجرينتا ونصور قرطاج كيفاش يلعبوا في البرازيل. اي سيدي مشينا لهم وعلمناهم كيفاش يلعبوا ماستين قصة على الطريقة التونسية، على اساس باش نشيخوا عليهم. ما في بالناش بناتهم يلعبوا كورة خير من النسور، ونلقى روحي نفك ونتعارك انا وخويا. عملنا الفضح، مستنسين تكوير الحوم الله غالب، وهما يضحكوا وشيخين علينا. الفين كسر لي صباع ساقي وعديت بقية ال vacances ندور بشلاكه بصباع ونحط في الثلج. فبحيث وانت ماشي للبرازيل خليك بقدرك ورد بالك تلعبها كاسح بتاع كورة في بلاد الكورة. لحظة، شهيتني باش نكور مع برازيليه يا اخي، لازمتنا فيزا للبرازيل. شبيبة شهي تكور مع برازيليه يا وزه؟ صار انت في بالكش ما تعرفش البلدان نمشيو لهم بلاش فيزا بال passeport التونسي؟ يمالا ما تنساش تبعوا الحلقة الجاية من سفره وحكايات مع Voyage with امين.